صباح الخير حباباتي، واش راكم؟ Ça va؟ راكم بخير؟ على بالي هذه غيبه، والله هذه غيبه. على بالي كل يوم نقول اليوم ندير حاجه، اليوم ندير حاجه، et tout dépend، ça dépend، des fois c'est un clic هكذا، ça vient et ça part، c'est pas grave، voilà. واش راكم؟ توحشتكم انا بزاف بزاف، وماذا بيا نهضر معاكم، نقصر معاكم، نحي ضيقة خاطري معاكم. Voilà، c'est des plats que je vous montre، des anciens plats تاع يما، تاع خالاتي، هادو ما تعلمت عليهم، رفدت عليهم. ماذا بيا انا نوريهم لكم هكذا تعلموهم، ديروهم لولادكم، وهذا يوري لهذا وهي الدنيا ماشيه. Voilà، اليوم راهو كاين بزاف باذنجان، على بالكم en ce moment راه باذنجان كبير صغير. انا ديت هذا ال moyen، هذا الصغير، هذا الشباب هكذا. Alors نحشيوه بالدرسه ونديروه، تحبوا ترقدوه هكذا، ترقدوه، ديروه وديروه فيه بلاره وتحطوه في فريجيدير ولا فيه dans une boîte hermétique، تغلقوا عليها وتحطوه في فريجيدير. كل ما تبدو تاكلوه بارد، ينتكل بارد. هذا نبداو به. Alors نحكمو قيس كيلو ولا 2 كيلو ولا رطل، واش عندكم نتوما على حسب افراد العائله، شحال راكم في la famille. Voilà، نحكمو باذنجان كيما هذا صغيور، نحولو، نقطعولو من juste هادوما les petits trucs هنا اللي كاين من الفوق. Voilà، هادوك اللي شادينو، نحولو ديك الكعاله، نحولو شويه، مخلوش بزاف. Voilà، نخلو légèrement واحد 1 centimètre. نحكمو باذنجان تاعنا، on le coupe en quatre. Voilà، هكذا نحلوه en quatre، هكذا على ربعة، هكذا هكذا. شوفوا، هكذا نحلوه هكذا على ربعة، parce que من بعد نسحقوه نديروه في الكسكاس. الكسكاس اللي عنده قدره ولا une cocotte-minute، ça va plus vite. Voilà، نديرو هكذا كامل، ندوزو عليه هكذا. او شباب هذا الصغيور، كاين اللي يديروه محشي بالدولمه، كاين كل واحد كاش يديرو. Voilà، هكذا نقطعوه en quatre هكذا. Voilà، حاجة سهلة مهله، تعرفوا ديروها وينتكل avec par exemple ديروا تشكشوكه، ديروا des frites، وديروا هذا، جبدو تبيسي هكذا حطوه، ça fait accompagner. Voilà، هكذا voilà، هكذا نديرهم هكذا، نستفهم هكذا باش يفوروا لي bien، باش من بعد يجيو كي الزبدة، على بالكم. Voilà، هاوليك دوك نديرو في la cocotte، ودوك نولو للدرسه تاعنا اللي نحشو بها الباذنجان ديالنا. Voilà، alors هنا عندنا الثوم. الثوم ديرو بزاف الثوم، هي تحب الثوم. الثوم، عندنا حشيش مقطفه، alors التوابل عندنا الكمون، كرويه، عندنا فلفل كحل، القزبر، الملح والعكري. هادو يجوا لداخل يعطوا بنه très très bonne. عبالكم ما ديرولهاش الطوماطيش مصبره لداخل، parce que الطوماطيش راهي تقرص، تولي الحاجة قارصه. Par exemple كي تبقى في الفريجيدير ولا تقراص لكم. Alors ما ديروش الطوماطيش مصبره في الدرسه. Voilà، par contre نديرو شوية هريسه، هذه هريسه تاع الدار، هذه هريسه تاع الدار درتها، هايديك une petite cuillère. نزيدو شوية ما، parce que ماهيش راح تواسينا هكذا، ونميكسيوها. On va faire dans le mixeur, on va mixer. هاي الدرسه تاعنا انا درسناها في ال mixeur، نزيدو لها شوية نعناع يابس من فوق. Voilà، نزيدو لها شوية زيت الزيتون. Voilà، راكم القرعة تاع زيت الزيتون تاعي، شوفوا واش ندير فيها. ندير فيها الثوم، ندير فيها الثوم وندير فيها le romarin، تجي بنينه. قد ما يقعد هذاك الثوم في القرعة يعطي بنه. voilà هكذا. نخلوها le temps يفور، يطيب لنا، يفور لنا الباذنجان تاعنا ونولو. بعد ما فار الباذنجان تاعنا، هاولي فار très très bien. طاب، شوفوا راهي تواسى وحدو. شوفوا هذا هكذا. دوكا تعرفوا واش نديرولو؟ نديرولو هذاك الحشو هكذا. d'abord نديرو الزيت، نديرو الزيت في parce que من بعد نعاودو نجمروه شوية. voilà نديرو مغرفه زيت ولا حتى ديك مغرفه زيت هكذا. نحكمو باذنجان تاعنا، نديرو له بالحشو هذا تاعو هكذا bien. voilà هكذا هكذا نستفوه، نستفوه هكذا. Au fur et à mesure نزيدو عمروه بالحشو parce que انا درنا ياك. انا هنا راه سخون ما خليتوش برد. باش يدخل فيه مليح الحشو هذاك، غيجيكم بنين على بالكم والله. غير تشوفوا اللي ما كاش ياكل باذنجان يولي ياكلو. كول زكريا كول، ما تقدرش تاكل وتغني، كول. voilà هكذا. Il est très très bon. ماكلة الصيف، même هذا في الشتا اللي ديرو بزيادة، عنده congélateur يدير في زيادة ويدير surtout راه باغي الباذنجان دوك هكذا. شوفوا نزيدو زوج مغرفات هكذا من فوق هذا تاع الحشو درنا بزيادة. نديرو شوية ما légèrement هكا. شوية ما هكا. نديرو من فوق، نخلوه يتقلى واحد 10 minutes، يتقلى واحد 10 minutes ونحبسو. voilà هاوليك، هاو الشباب، شوفو الشباب. نديرو فوق الغاز ونولو. بعد ما تجمر باذنجان تاعنا انا حطيناه، شوفوا مازال يتجمر الله الله. ها وطاب. واش نقول لكم، نبدو حبه نوريها لكم. voilà شوفوا avec une petite sauce. نزيدو عليها رشه تاع حشيش مقطفه، هي يحب حشيش مقطفه، الباذنجان يحب حشيش مقطفه، يعطيلو بنه ويعطيلو un goût incomparable. Voilà نزيدولو شوية زيت الزيتون. comme c'est comme une salade باردة ولا سخونة تنتكل كيما تحبوها. Voilà. وتاكلوا بالهنا والشفا وبصحتكم خواتاتي. ديروها سهلة، باذنجان وباطل، و même تقدروا ديروه وديروه dans des، كي يبرد كامل ديروه dans des boîtes هكذا وديروه في frigidaire، vous conservez même l'hiver. ان شاء الله لحيانا ربي تقدروا تجبدوه. وشو ديروا؟ par petites quantités، des petites boîtes، باش كي تجبدوا الباطا ما تعاودوش تردوها تاكلوها. وبصحتكم وتاكلوا بالهنا والشفا، و à la prochaine خواتاتي. Allez, au revoir, bon appétit.